مرحبا، شلونكم؟ شكو ماكو. اليوم رجعنا سانتا مونيكا، احلى الاماكن السياحية بلوس انجلوس. ويانا اليوم حماية العزيز الدكتور طارق. يخليك ويحفظك يا حمودي. شلونك عمو؟ والله الحمد لله، الاجواء جميلة والجو حلو، الطقس حلو، لا حار ولا بارد، والمناظر الخضراء والماء والخضراء والوجه الحسن. الله يخليك عمو، نورت لوس انجلوس وامريكا. 조심스레 상자 열어보려 비밀을 지나가네 너에게 빠져버렸어. دا يشوفوكم الخنازير شلون تتعذب. حماية العزيز متونس عليهم. دكتور طارق متونس عليهم. متونس عليهم. هذا بالسمكة. حبيبي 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 يا نور العين، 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 يا سكي خيالي. هاي اسمها شهرزاد، هاي مشهورة على طول هنا. هاي مظاهرات مال حقوق الإنسان. حقوق الحيوان. هاي حقوق الحيوان صدق. هاي شهرزاد علقتها الليلة، الخليجيين كلهم التموا. هاي سانتا مونيكا بيها هواية عرب، خصوصا خليجيين.